للمصنف. باب الحال وهو نقطتان: وصف فصيلة، فضلة وصلة، يقع في جواب كيف، كضربت اللص مكتوفا. مكتوفا شرح. الحال لفظ يجوز فيه التذكير والتأنيث، يجوز فيه التذكير والتأنيث. نقول، افتح قوس، نقول، افتح قوس، الحال وجر الحالة وارجع القوس. ويجوز وصفه بمذكر ومؤنث، فتقول حال حسن، حال حسن، وحال حسنة. بعد شوية غير بعد دير والحال وصف، ودير تحتها خط، ما تهبطش في السطر واحد. وصف هو ما دل على معنى وصاحبه. وصاحبه كراكب وفارح ومسرور ونحوها. كراكب وفارح ومسرور ونحوها. وش درت زيادة؟ ها؟ كراكب وفارح سوا وفضلة. روح أول السطر، وفضلة ودير تحتها خط. نقطتان: هو ما يقع بعد تمام الجملة، لا ما يصح الاستغناء عنه. ويبين هيئة صاحبه عند وقوع الفعل.
ويقع في جواب، اكتب ويقع أول السطر، ويقع في جواب كيف علامة استفهام. دير تحت خط ويقع في جواب كيف. نحو كيف جاء سلمان، علامة استفهام، فيكون الجواب هو لفظ الحال، فيقال نقطتان: جاء سلمان فرحا. جاء سلمان فرحا. وتقول كيف ضربت، دير فتحة فوق التاء، كيف ضربت اللصة، علامة استفهام، فيقال نقطتان: مكتوفا. ففرحا هو ففرحا هو وصف وفضلة. وفضلة إيه، وفضلة. وقد لا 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 لا، وش كتبت؟ ففرح هو وصف وفضلة. وصف وفضلة، لأنه ليس ركنا في الإسناد، فهو زائد على المسند. جاء على المسند، جاء المسند إليه المسند إليه سلمان. وقد بين هيئة الاسم الذي قبله، ولا بين، وقد بين هيئة الاسم الذي قبله، هيئة الاسم الذي قبله وقت وقوع الفعل وهو المجيء. نقطة. أول السطر: فإن قلت فإن قلت يريد، دير تحت خط أحمر هكذا على ذكر الوصف نحو قوله تعالى:
نقطتان بين قوسين فانفلوا ثبات. فإن ثبات حال فإن ثبات حال وليس بوصف. لأن ثبات جاءت في معنى متفرقين، فهي وصف تقديرا، ولذا وقعت حالا. لأن من شروط الحال أن يكون وصفا. أول الصدق وعلى ذكر الفضلة دير تحت خط نحو قوله تعالى بين قوسين ولا تمشي في الأرض مرحا. مجيء مرحا حال، واقعة بعد تمام الجملة. ولا يصح الاستغناء عنها. لأننا لو حذفنا مرحا لبقيت الجملة نقطتان ولا تمشي في الأرض. دير فاصلة. لفساد المعنى. لفساد المعنى. كتبت خلاص المعنى هذه بالالف واللام. أول الصف ويقول الشاعر ليس من مات فاستراح بميت. بميت ديال السكون فوق الياء. ليس من مات فاستراح بميت. نقطة 3 نقط. إنما الميت ثاني دير سكون على الياء. إنما الميت ميت ديال الشدة وكسرة تحت الياء.
إنما الميت ميت، على ميت، ميت الأحياء. طلع يدك شوية ما تهبط. إنما الميت، إنما دير السكوف قليا، الميت من يعيش كئيبا. ثلاث نقط. كاسفا باله، ثلاث نقط. كئيبا بعد ثلاث نقط. كاسفا باله قليل الرجاء. إنما الميت من يعيش كئيبا. ثلاث نقط كي تكمل. من يعيش كئيبا. كاسفا باله قليل الرجاء. أول السطر: الميت بالتخفيف تطلق عادة على من فارق الحياة. والميت بالتشديد من كان فيه حياة. موطن الشاهد قدامه. إنما الميت من يعيش كئيبا كاسفا قليلا. إنما الميت من يعيش كئيبا كاسفا قليلا. أحوال ثلاثة: قليلا، لا قليلة، دير قليلة برك، ودير قليل الرجاء. قليلة يكفي الرجاء، ولا زيد الرجاء ما. أحوال ثلاثة. أحوال ثلاثة لا يستغنى عنها في الكلام. فلو أسقطت لصار التركيب نقطتان: إنما الميت من يعيش. إنما الميت من يعيش. وفي هذا تناقض كما هو معلوم. ولما ذكرت الأحوال قال ابن هشام:
اكتب روح. فإنه لو أسقط مرحا وكئيبا فسد المعنى. فيبطل كون الحال فضله. وعلى ذكر الوقوع في جواب كيف وعلى ذكر الوقوع في جواب كيف نحو قوله تعالى: ولا تعثوا في الأرض مفسدين. أتت مفسدين دالة على معنى العامل بين قوسين تعثوا. وخالفته لفظا فهي مؤكدة، أكدت العامل معنى لأن العثي هو الفساد، والحد المذكور للحال المبينة لا المؤكدة، لا، والحد المذكور للحال المبينة لا المؤكدة. ذات لا المؤكدة لمليه، لأن الحالة تكون لبيان الهيئة، والحالة المؤكدة نقطتان هي التي لا تفيد معنى جديدا، سوى التأكيد. صح، بارك الله فيك. شوية طويل ومحسوب بعد مختصر وشوية طويل، مرتبط بعضه بعض. الحال على كل حال، باب الحال باب الحال، وهو وصف فضلاته يقع في جواب كيف. يعني 3 شروط في الحال لابد منها: الأول اللي هو الوصف، والثاني فضلا، والثالث يكون في جواب كيف جاء فلان، كيف وقع كذا إلى آخره. كضربت اللص مكتوفا، واللص مكتوفا نديروها مع الشرح، ولا نشرحوها. ضربت فعل وفعل، اللص مفعول به، مكتوفا حال منصوب بالفتحة الظاهرة إلى آخره.
الشرح باب الحال. الحال لفظ يجوز فيه التذكير والتأنيث فتقول الحال والحالة، تذكر وتأنث. ويجوز وصفه بمذكر ومؤنث فتقول حال حسن، هذا في التذكير، وحال حسنة في التأنيث. والحال من الشروط الأولى وصف، لابد أن يكون وصفا، هو ما دل على معنى وصاحبه كراكب وفارح ومسرور. لأنك تقول جاء زيد، جاء محمد راكبا، ولا جاء فارحا، ولا جاء مسرورا، هنا وشنو راه يبين لنا الصفة حالة الفاعل، الصفة تاع الحال الفاعل كيف جاء في صفة أنه راكب، ولا جاء ماشيا، ولا جاء فرحا، ولا غاضبا، ولا مسرورا ونحوها. هذا الأولى أن يكون وصف. وفضل، يعني الفضل اللي كنا نقول ما يستغنى عنه. وفضلة هو ما يقع بعد تمام الجملة، هنا يلزم يكون ما يقع بعد تمام الجملة، لا ما يصح الاستغناء عنه. كنا في الدرس اللي فات قلنا ما يصح الاستغناء عنه، واش معناه تقدر تحذفها، لكن هنا ما نقدوش في الحال ما نحذفوهاش، ما يصحش، يعني لا تحذف. ولذا نقولوا عوض اللي نقولوا ما يصح الاستغناء عنه نقولوا الفضل يقع بعد تمام الجملة، هي يلزم بها تتم الجملة. ويزيد الفضل واش ويبين هيئة صاحبه عند وقوع الفعل، يعني عند وقوع الفعل جاء زيد راكبا، يعني يبين الحالة نتاعو كيف جاء، الصفة يعني يبين الهيئة كيف يمكن الاستغناء عنه. وين؟ لا ما يستغناش عنها هنا. جاء زيد راكبا فضلا، لو كانت ناحية جاء زيد واش تفهم؟ جاء زيد وخلاص، راكبا حال ولكن وفضلا لا يجوز الاستغناء عنها. ولذا نقولوا بعد تمام الجملة. وهو معنى قولي المؤلف ويقع في جواب كيف، نحو كيف جاء سلمان، فيكون الجواب هو لفظ الحال. الحال وشو؟ فيقال جاء سلمان فرح، لفظ الحال وشو؟ فرحا، يعني الحالة اللي جاء فيها حالة فرح. هنا بينا الهيئة تاع سلمان. وكيف ضربت اللصة، هاك تسأل بي كيف، فيقال مكتوفا، صفة للواسم، ثاني لا يستغنى عنه، صفة لللص. وتقولوا ففرحا، فيقال مكتوفا، ففرحا وهو وصف لأنه صفة، وفضل لأنه ليس ركن في الإسناد، ما هوش ركن في الإسناد، ما هوش كما في الفاعل والخبر وكذا، فهو زائد على المسند. كي تذكر الفعل والفاعل هو يكون زائد عليهما، وزائد على المبتدا والخبر. والمسند إليه سلمان، وقد بين هيئة الاسم الذي قبله وقت وقوع الفعل وهو المجيء. فإن قلت هنا ابن هشام يدير الاستفهامات، فإن قلت يريد على ذكر الوصف نحو قوله تعالى فانفلوا ثبات، فإن ثبات حال وليس بوصف. أو هنا ثبات نعرفها نقولوا جاء انفلوا بحسب ما قبلها، انفلوا فعل أمر مبني على حذف النون، والواو فاعل، ثبات حال منصوب بكسرة نائبة عن الفتحة، نيابة عن الفتحة لأنه جمع مذكر مؤنث سالم. فإن قلت ثبات حال وليس بوصف، لأن ثبات اسم جامد ما هوش وصف، جاء في تأويل متفرقين فهي وصف تقديرا، يعني على خاطر يلزمنا نوصفوها ثبات بمعنى متفرقين، متفرقين اسم فاعل وهو وصف يصح أن يكون حالا، هذا هو، لأنه في تقدير شيء مقدر، يعني ثبات هو جامد ولكن المعنى نتاعو متفرقين. أما إذن حال
لأنه اسم فاعل. الحال غير وصف. إيه متفرقين فهي وصف تقديرا، لأن متفرقين اسم فاعل، ولذا وقعت حالا يعني ثبات، لأن من شروط الحال أن يكون وصفا. وعلى ذكر الفضلة نحو قوله تعالى ولا تمشي في الأرض مرحا، مجيء مرحا حال واقعة بعد تمام الجملة، ولا يصح الاستغناء عنها، لأننا لو حذفنا مرحا لبقيت الجملة ولا تمشي في الأرض، ويولي نفي لفساد المعنى. إذن ولا تمشي في الأرض مرحا الجملة معناها صحيحة، بصح كي تقول ولا تمشي في الأرض وتسكت يعني راك تنفي هنا، ما تمشيش في الأرض. نرى يقول لك لا تمشي مرحا وصف. وقول الشاعر ليس من مات فاستراح ليس من مات فاستراح بميت، إنما الميت إنما الميت ميت الأحياء. الميت هو اللي يموت يفارق الحياة اللي بسكون الياء، والميت هو اللي يعيش في الدنيا ولكنه في حالة تعب ومجهود. إنما الميت من يعيش كئيبا. الميت الحقيقي اللي هو اللي يعيش مش اللي فرق الدنيا، هو اللي يعيش كئيبا حزينا كاسفا باله قليل الرجاء قليل الأمل. الميت بالتخفيف تطلق على من مات من فارق الحياة اللي بتخفيف الياء، والميت بالتشديد من كان فيه حياة. موطن الشاهد إنما الميت من يعيش كاسفا، من يعيش كئيبا كاسفا قليل الرجاء. لو كان نحذفوا هذه الثلاثة، إنما الميت من كئيبا حال أولى، كاسفا حال ثانية، قليل حال ثالثة. لو كان هذه ثلاثة أحوال لا يستغنى عنها في الكلام، فلو أسقطت، لو كان الثلاثة نسقطها نقول إنما الميت من يعيش، يعني وفي هذا تناقض كما هو معلوم. ولما ذكرت الأحوال صح المعنى، ماهوش الميت من يعيش، لا، من يعيش كئيبا كاسفا باله قليل الرجاء. ثاني قال ابن هشام فإنه لو أسقط مراحا وكئيبا فسد المعنى فيبطل كون الحال فضلا. وعلى ذكر الوقوع في جوابك فنقول قوله تعالى ولا تعثوا، هذيك مراحا وكئيبا ثاني لو كان نسقطها يفسد المعنى، لازم تذكر. ولا تعثوا في الأرض مفسدين، أتت مفسدين الدالة على معنى العامل تعثوا، يعني مفسدين وتعثوا معناهما واحد ولو كان مختلفان في اللفظ. وخالفته يعني مفسدين خالفت تعثوا لفظا فهي مؤكدة. مفسدين أكدت كلمة تعثوا، أكدت العامل اللي هو تعثوا، معنى أكدته معنى، لأن العافية هو الفساد، يعني أكدته. مفسدين حال من فاعل تعثوا، ولا يصح أن يكون واقعا في جواب كيف، لأن الواقع في جواب كيف إذا كانت الحال مقصود بها بيان الهيئة، وهنا ما هوش بيان الهيئة، لأن الحالة تكون لبيان الهيئة، وهنا الحال مؤكدة ليش لبيان الهيئة. أما إذن الحال تنقسم قسمين، كاين أحوال يجاء بها لبيان الهيئة، وكاين أحوال مؤكدة. الحال مؤكد للفعل الذي قبله، هي التي لا تفيد معنى جديدا. الحال المؤكدة لا تعطينا معنى جديدا سوى التأكيد، يعني هذا هو على مفسدين ربما يقول لك هي ما تبينش الهيئة، وشنو؟ ما تعطيش معنى جديد، ما تعطيش معنى لا، لأن أكدت معنى العامل وهو تعثوا. مفسدين أكدت معنى العامل تعثوا.
ولكن ما أعطتناش معنى جديد، بخلاف المبين لجاء يعطينا معنى جديدا، جاء كذا جاء كذا إلى آخره. الوقف على النكرة. جاء سليمان فرحا، أعطتنا معنى جديدا. إيه ففرح، هذا المعنى الجديد. جاء راكبا فيه معنى جديد إلى آخره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.